صحيتو يا الخوة، فإنني سعيد عندما ألتقي مع إخوتتي وإخوتتني عبر هذا الفيديو، وأنا أحس بأنني نفسي جميل جدا، جميل جميل والله جميل، حبة من حبة وكره من كره عندما ألتقي معك. فبدون لف ودوران سأحاول أن أكون بقدر الإمكان. خلينا من هذا التقلبي هذا يا الخاوة. شوفوا c'est très simple، نهضروا vite et bien، ما شكيتش vite parce que هادي انا je pense راح dépasser 20 minutes à l'aise، والله غير dépasser 20 minutes. اسمح لي اسمح لي، على بالكم خاوة. شوف كسرت كيما تكسرتش هذيك ça va، معليش. إن الأعمال بالنيات ولكل أمر ما تعرفهاش هذه، ما نوى زور به وعلامة جره السكون الظهر على آخر الإعراب. نسينا الإعراب، مليح الإعراب والله غير مليح مليح باش les vidéos، mais la vérité كويسة. اذهبوا إلى المدرسة، إلى المدرسة، إلى المدرسة، يا أخي تفهمون في ثلاثة. إيه quoi ça التشكيل هذا مال؟ Saint-Exupéry قال لك l'eau n'est pas nécessaire à la vie mais c'est la vie. الحياة هذه هي الحياة، المياه المعدنية. أحبكم الجزائريين والله غير أحبكم، أحبكم مهما كانت الظروف. فالأحداث تتهاطل كالأمطار الغزيرة النبيلة الشريفة المكرمة، والأمطار المطر l'eau، أنا عاد ولينا l'eau المطر. هذاك البلاد اللي طيح فيها شتا c'est une ville en très bonne santé. الشتا تحبط لك كلش، كل ميكروب، وتعطي تسقي لك الأرض. الحياة الحياة ما غلطش. le saint جيت سيمونتين فلارا Saint-Exupéry. ف رحت خلينا نهضر، على بالي المصريين بزاف يشوفوني mais ما خلاص كرهت انا من هذيك حافيني شاطرة بيتنا كيري قال بوليس ولا ايه ممدوع. خلينا tranquille، مرحبا بكم، راكم في ميزيريا كحلة يا ربكم تحوسوا على الثغرات. ابكي برك، ابكي ابكي بالدم، والله ما على بالي قسامكم الشه. هيا نقول لكم الشه من جميع دار الثورات هادو، الشه فيه voilà. مانيش نقولها من قلبي mais قريب، parce que كيفاش هاد الجياحه هادو، هاد الجهل هذا اللي دخلكم فيه. بقى دركا تباطوجيو والله ما ترفدوا راسكم يا الخاوة. انا دوك je vais parler هادو تاع يوتيوب، puisque رانا communauté في يوتيوب. كاين اللي مع ثورات، نحكي l'exemple تاع حشيشه، ديزات منويه، اسلامازي، et tous les autres ياك. À chaque fois tu leur poses une question ما يجاوبكش. ما رايكم في الثورات الان؟ هل الجزائر يا اخي تقولوا liberté d'expression لازم chacun doit s'exprimer. ها je m'exprime ياك، je manque de respect à personne. ها l'expression، تحوسوا على l'expression، هاي l'expression. Quel est votre avis sur la situation actuelle dans les pays tels que la Libye, la Tunisie, l'Égypte, Yémen, la Syrie؟ ما هي انطباعاتكم؟ هل راكم دائما يعني مع هذه الثورات لتحطيم النظام، أم بدا يدخلكم الشك باللي راهي كارهه، أم هل لازم نزيدو نستناو encore؟ أنا ماذا بيا تجاوبونا في هذا. أما اللي يقول لك كيما ديزاد قناويه. وبزاف بزاف يقول لك الشعب الجزائري بارد قلبو، الشعب اللي يقول لك رخيص، الشعب ما ينوضش، الشعب كيفاش؟ كاش شعب هادو في ربهم كاع احسن من الشعب الجزائري. La preuve، ها حكومة وشعبا. الحكومة الجزائرية برهنت بأن الدبلوماسية ديالها من طراز الأول، وعلى هذا الصدد كاميرون جا. علاش جا؟ Je reviens à la vidéo اللي قلت لكم على ميشيل كولا. أين فرنسا يحتمل أن يكون لديها دور في الضربة تاع عين أميناس، وهي التي وجدت هذه الأشياء كلها لتحطيم الشركات الانجليزيه. ونعرفوا باللي l'Angleterre, la France sont les frères ennemis، يعني والنسب كيفاش يقطعوا ما بيناتهم. اذا الدبلوماسية الجزائرية لتحطيم هذه الشبكات الفرنسية اتت بالكاميرون. وكاميرون واش من بلاد يروح؟ وين راح كاميرون؟ جا الجزائر. وين كان يروح من قبل؟ وين راح؟ ها؟ راح ليبيا مع ساركوزي. والله غير l'image هذيك تاع القذافي رافد ياسر عرفات ومش عارف شكون، والله même image نتاع هذاك بو دورو هنايا، هذاك اللي زعما يصلي بزاف. كاميرون وساركوزي رافد لهم يديها، يا image extrêmement forte هذه. Ce qu'étaient les Libyens, ce qu'ils sont devenus. بصح كاميرون كي يجي عندنا او الجزائر ماشي la Libye، الجزائر ماشي la Libye يا سي محمد. الجزائر كي حبت كاميرون قالت له روح، وجا، إيه جا وراح monument aux morts وكل ما يشبه، يعني يقدر ماضي الجزائر وحاضره. اسقيني ما وثم ما حتى لا أعمى. جديدة. La poésie, c'est bien, c'est beau, c'est magnifique, ça te fait rêver. اسقيني ما وثم ما حتى لا أعمى. ما يقعش، ما يقوحوش، خلق بيتك بيتك. Donc la politique française وشنو؟ يعني نعطيكم une analyse كيفاش راني نشوف فيها. La politique française، وقع نسمع في واش سمو هذاك تاع maire de Bègles اللي قال لك mariage pour tous و il a célébré le premier mariage gay. Mamer، Mourad Mamer. قال لك l'Algérie joue un double jeu dans cette affaire. تسمى حنا نلعبوا لتحت لتحت. علاش؟ Parce que ما حبيناش نعاونوا فرنسا، نعاونوا فرنسا باش لتحطيم الجزائر. فرنسا la politique تاعها وشنو؟ شوفوا، ça c'est ce qui se passe actuellement et c'est vérifiable، vous pouvez le vérifier. على بالكم le Mali est coupé en deux. Le nord ارض ارض، كاين ارض c'est tout، من الفوق ما كان والو، لتحت des richesses naturelles extraordinaires. Le sud, c'est l'inverse, la verdure، fleuve du Niger يجوز من تم حتى يضربها حتى لكاو. Voilà، من جهة من كاو وطلع لا شريك له، يعني صحراء، يعني حجر حجر. Il s'avère que dans cette zone-là تاع الحجر حاكمينها التوارق والعرب، ف ex-arabes و ils se sont sédentarisés في la région. علاش بكري؟ Parce que c'était un couloir، هذا c'était un couloir commercial يروح حتى l'Europe، من l'Afrique noire حتى l'Europe بالجمال، يعني اسمه ترانزيت. هذا يلحق السلعة لهذا، هذا يلحق السلعة لهذا حتى تلحق l'Europe. Et donc ils se sont sédentarisés parce que c'était lucratif يعني. Mais وين كاين الخضر لتحت le sud, ce sont des noirs. Ce sont des Maliens يعني اللي ils ne sont ni Touareg ni arabes. Ce sont des Noirs africains. L'armée, la composante de l'armée malienne هي من ال sud. À 90% من ال sud. La France, qu'est-ce qu'elle a fait? Elle a bombardé des villes, tuant civils, surtout les civils. Je ne sais même pas si. Je ne pense pas qu'ils aient tué ne serait-ce un seul pseudo-terroriste. Je ne pense pas. Une fois qu'ils bombardent, تبعت les soldats maliens. Les soldats maliens واش يروحوا يديروا؟ من جميع عربي يعني باينين ولا ترقي هي massacre. هي massacre ما فيهاش مساج. يسمى ils se vengent parce que pour les soldats maliens, le problème qu'ils vivent, c'est à cause de ces gens. Et donc on est aussi في la même واش Mitterrand مع les Belges في رواندا مع les Hutus, les Tutsis. Les populations se massacrent entre elles. درك الحل وين راه؟ Puisque فرنسا راهي كانا موريتانيا والنيجر. موريتانيا على بالنا باللي ارخص من هذاك ما كاش، يعني c'est un béni oui-oui، يعني c'est une certitude. La Mauritanie en France 100%، وفي النيجر كانا، في النيجر كانا، sauf que les Chinois économiquement ont يدخلوا. وشنو le site est gardé. Il y a un autre site encore d'une importance capitale Ghana que la France est en train de protéger في النيجر. Donc هادو la seule alternative اللي عندهم توارق ولا العرب هادو يطلعوا عندنا. حنايا درك تيك راح يديروا لنا شغل في ازمه. Qu'est-ce qu'on fait de ces populations? Et il se pourrait que parmi ces populations il y ait des terroristes. ياك donc حنايا كنا on ferme، اللي جا راح. درك تيك انا je me mets si j'habitais par exemple في le nord تاع المالي، je ne demande rien à personne, je n'ai rien fait à personne. نريح وانا ترقي ولا عربي، هم يجيو l'armée malienne تماساكريك، تطلع تهرب للجزائر، tu risques d'être bombardé. وين راه الحل تاع هاد la population؟ Et tout ça, c'est la France. كل هذا مصنوع من فرنسا. الحكومة الفرنسية ما تخلطوش مع le peuple français اللي راهو ضد هاد التدخلات. ما تشوفوش واش تشوفوا في les médias ديالهم، parce que هم les Français ne partagent pas du tout هاد الاشياء. الشعب الفرنسي ما تغلطوش. درك ce qui se passe en Égypte, la population خرجت وراهي تقول المرسي dégage، تقول له dégage ولا ما على بالكمش حلوا la télévision تاعكم وشوفوا ولا قراو الجرايد ولا شوفوا في الانترنت. ارحل. هي dans la logique des choses لازم يرحل، puisque هو جا بهذه الطريقة هذه. كيفاش نتايا تقبل باش مبارك يرحل وترفض كي تكون تعمل انت راك اكثر من ديكتاتور صاحبي؟ ايه كيف فهمونا في هذه؟ الر الر انا عاد وليت والله غير واحد plus de 40 minutes راح خلاني غير 15 minutes Movie Maker هذا مانيش عارف علاش، je sais même pas pourquoi. Donc je vais essayer de redire ce que j'avais dit, mais ça, je ne sais pas واش هضرت، mais هضرت 45 minutes صافي شحال 15 et ça fait 30 minutes يا ربي، 30 minutes نحاتهم 42 40 32 minutes تاع شحال 28 minutes. على باليش انا هادشي فاهم انا les minutes هادو. Donc وين حبست في مصر. Donc الناس راهي تقولوا ارحل. لماذا لم نرى تدخل مثلا اوروبا؟ لان النظام هذا اللي حطوه. ديالهم، ساعدهم forcément. هذا النظام هذا هو اللي راح يحطم تحطيم شديد مصر. واذا مصر حابة تخرج دركاتيك من هاد الكارثة هذه تاع الاخوان المسلمون والوهابيين، خاطرش علاش قلت لكم انايا le problème égyptien est mille fois supérieur على ال problème tunisien، parce que كاين deux tendances، c'est les frères ennemis، les Frères musulmans et les salafis. هاد الزوج هادو اللي ما تخليش مصر تزيد تطلع ولا تهضر. ولهذا لابد هذاك جنرال ممدوح ديالكم هذاك، مش عارف شنو هذاك اللي نحاه مرسي، لابد ان يرجع. مرسي لابد ان يربب الى الولايات المتحدة، بلده ووطنه الوحيد. نعم، لان اولاده يدرسون هناك في الولايات المتحده. لابد ان مصر تسترجع كرامتها بفضل الجيش المصري، واذا الجيش المصري تفكك فتفككتن على طولهن. أنا أقول هكذا لكم لأن لن ننسى عندما شتمتن الشهداء، ولكن نحن لن نحب الظلم، ولهذا نحذركم تحذير ونعطي لكم نصائح. ما يا الخاوة يا التوانسة، والله العظيم je parle aux Tunisiens ديال تونس الخضراء، انا نهضر معاكم والله وثم والله لو كان ما تحبسوش هاد السلفيين اللي راهم يكونغرينيو فيكم في la société tunisienne، غيتصرا لكم اكثر من مصر. Il est encore temps. راني شفت la télévision تاعكم غير اللي عنده tache كحلة هنا اللي يهدر، وقررنا c'est incroyable ça. يا التونسي ربك خرج، كون شجاع، يا بلادك هذه، حياتك، ارضك، حرر ارضك، اخرج يا دين ربي. C'est incroyable ça. Y a pas de liberté d'expression، y a pas de démocratie. يخرج يخرج صحاب اللحية هذوك قعروا لهم دين باباهم كاع. C'est incroyable. قاعد نشوف واحد document على l'aviation algérienne و le SU je sais plus quoi 2011 Sukhoi. انا j'ai horreur de la guerre، j'ai horreur de la guerre، mais دركا تيكون obligé، دركا on est obligé، دركا je suis pour la guerre. انا راني واجد، متهيئ، والله العظيم متهيئ. voilà، اذا اكرر، اذا الحكومة الجزائرية شافت باللي الجزائر تحتاج الى اولادها، ديروا لنا بلاغ، ديروا لنا بلاغ فقط، ماشي بلاغ هذاك يحتمل ولا. الجزائر تحتاج الى اولادها، دخلوا، c'est tout. هذا هي فراس، ها واش تخسروا، باقي علينا، الباقي علينا. قاعد نشوف السوخوي هذا، il est immense déjà pour un avion de guerre، mais واحد ال capacité اللي عنده. حكموا ال pilote واساه في السماء هكذايا، براكه جدو هكذايا وخلاه هكذا ما يبوجيش، كل un point في السماء. يا صافي دير ما يوسي هكذا، ما يوسي هكذا، ما يوسي هكذا، ما يوسي هكذا، ما يطلع ما يحبط، ما يروح هذا ما يروح هذا، هكذا واقف. C'est extraordinaire, aussi bien pour l'appareil que pour le pilote qui arrive à faire ce truc-là. Et il faut mettre les gaz là où il faut, quand il faut, une maîtrise totale. أنا قاعد نقول أنا وزالو هكذا، علاش وزالو هكذا؟ parce que ال pilote يدير هكذا على ال hublot ديالو، يدير هكذا، ومن بعد يجيو هذوك صحاب عليه نحي عليه أنا موت، يبيكي. هو مريح هكذا. قافله هكذا تاع Les attardés mentaux هذوك رايحين drogués. La drogue, c'est la drogue qui fait ça, parce que un être humain اللي عايش d'autant plus dans une famille musulmane وكامل ويعرف، من المستحيل يصير هذا الشيء غير ولا مدكس يا ربا ال drogué جد باباه. باش توش تاع ليبيا هادو، قلت لكم هذوك drogués قبل ما يقولوا باللي c'est des drogués. قلت لكم c'est pas possible يقتل او يقتل يا ربك ويضربوا على الكيتيكات ويوري في الكيتيكات كيتيكات. Les avions راهم يبومبارديو، les tanks، les RPG 7 ولا مش عارف وشنو هو السلاح، كيتيكات، فرحان بالكيتيكات. N'est pas normal, c'est un drogué. هذا drogué هما l'extrême يا ربك. Donc هاد الناس هادو واش y a pas d'espoir. Piqué, voilà. يعبس عنده واحد القفله هكذا هكذا l'orienté هكذا. كاين واحد المثل يقول لك تهنى الفرطاس من حكام الراس. Cafard تحكم l'insecticide توسيلو بش يا اخي يدور هذا، والله ما يدور. كي يدير له هذاك سوسو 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 صاحبة الرئيس ديالنا، لا سوسو، سبحان الله. Donc يا الخاوة ما غلطش، ما واش قلت لكم كامل ما غلطش والله العظيم. غير من 2010، من 2010 déjà، من 2010 قلت لكم 8 52 15 نحبس، parce que نحات هذه 15 9 هكذا. En 2010 les vidéos راهم عندي قاعد نشوف فيهم. بدات البلبلة هذه، بدات البلبلة تاع اوتبور ومنا، وحنا ما على بالناش encore اوتبور. كاين شي ناس في اليوتيوب على بالهم parce que راحوا داروا les stages. Donc انا شغل امنتهم، على بالكم، والله غير امنتهم. شوف هادو des gens sensés، يعني les Algériens franchement يحبوا الخير للبلاد وكامل. Donc ومن بعد اكزاجيراو شوية في la démocratie، liberté d'expression. تما وين بديت ندخل انا، قلت لهم يا ودي قبل ما تهضر على liberté d'expression، démocratie، il faut parler d'abord l'éducation, parce que tu ne peux pas instaurer un système qui nous est totalement étranger. يعني احنا on est des Algériens، عندنا des us, des coutumes، عندنا اللي ماشي كامل مع الديمقراطيه. وقلت لكم، عطيتكم un exemple، comme par exemple même واحد un illettré، un Algérien في البوس يطلع واحد كبير عليه يخلي له بلاصتو، c'est normal, on n'a pas besoin d'écriteau veuillez céder le siège à une personne plus âgée. ولا نعم كلها نقراو حنا في التقاليد ديالنا. On est hypocrite. Par exemple انا حياتي كاع نتكيف، بابا على بالو، mais jamais قدرت، غير بابا ما قدرتش نواسي هكذا قدامه، alors que je sais pertinemment que هو على بالو باللي انا على بالي باللي هو على بالو باللي انا نتكيف. Tout le monde est au courant, mais on fait comme si. C'est une forme d'hypocrisie, mais عايشين بها، mais ça fait pas de mal. علاش ما نتكيفش قدام بابا؟ ومن نخمم قلت peut-être c'est une question، يقول لك تكيف قدام باباه يسمى يحب يورث باباه، بابا حي وهو حب يورثه ولا un truc comme ça, tu vois. يسمى هو الراجل اكثر من باباه ولا parce que la cigarette يسمى. قلت انا هذا bon, je respecte les us et coutumes, bien sûr, j'avais du respect pour mon père, je le fais pas, mais une autre personne نتكيف قدام ربي وعباده, voilà. Mais sauf mon père, j'ai jamais réussi à fumer devant lui. Je me suis dit, je ne vais pas fumer devant lui. Qu'est-ce que ça me coûte? Quand il est là, je cache ma cigarette si je fume. Voilà. Donc احنا عندنا احترام ديالنا، احترام ديالنا، ما عندناش احترام تاع les Occidentaux اللي عندهم تربيه واحدة اخرى. اللي par exemple تروح une famille française، نحكموا la France parce que انا عايش في فرنسا ونعرف كيفاش يعيشوا، تصيب à table une sa fille, elle a 4 ans par exemple، مش عارف انا واش حاجة وقاسها ولا يقول لها pardon، لا pardon ma fille, excuse-moi ma fille, il s'excuse auprès de sa fille. حنا par exemple باباك يقيسك c'est normal، يقيسك يقول لك اسمح لي، دا تقول له اسمح لي. Donc c'est deux choses totalement différentes. Alors comment qu'on peut importer? هاد le système عندنا حنايا، alors que la majorité des Algériens مش موالفين بهاد liberté d'expression وكامل، donc رايحين لكارثه. وتما بدات تسخن الحاله، oui، بديت شيات الحكومة وانت DRS وانت كذا وانت كذا. مش انا je suis logique، je suis logique. Et puis درك تحبط للجزائر، les Algériens sont heureux dans le monde arabe و musulman، كاع قسمهم، les plus heureux sont les Algériens. علاش؟ parce que هما اللي حابين هاد المعيشة باش يكونوا هانيين، ils savent ce que c'est، على بالهم شنو. كاين شي ناس يقول لك لازم كذا وكذا، اقتل هذاك، قتل هذاك، ذبح هذاك، هذاك في هذه هضره، هذا قتل هذاك، ذبح، هذه هضره، هذه هضره ما فيهاش حاجة واحدة اخرى. واحد اللي يقول لك نرفد السلاح، انا نهضر على علي بالحاجه، اللي يقول لك ندير لك lâche، ايه، alors que كاين حكم، c'est un hors-la-loi، ورفد السلاح، la riposte ne peut être qu'avec des armes. واش هذه دولة ولا خرا؟ ياك دوله. Alors ترفد السلاح contre الدوله، tu n'as que ce que tu mérites. الدولة الواقفه هذه هي، والدولة الجزائرية كانت دائما واقفه، دائما واقفه. انتو واش داروا؟ واش داروا؟ واش داروا؟ راكم تشوفوا غير ضربه تاع عين اميناس هذه، ال trafic ديالها واقفين، مازال واقفين. اما نقدر نقول لكم انا الشياتين تاع السعودية الوهابيين اللي يحبوا ينحيو لنا التقاليد ديالنا ديال جدودنا، حبوا ينحيو لنا اللغة ديالنا، حبوا ينحيو لنا même système dialecte، حبوا ينحيو لنا الامازيغ، حبوا ينحيو لنا كل شيء اللي من دمنا ولحمنا باش نوليو نشبهوا لهم. Si je dois perdre mes origines انايا و si je dois perdre mes us et coutumes، je n'ai pas pour prendre تاع les bédouins. Je suis désolé. Moi, je me retrouve beaucoup plus في l'Occident. Et je suis un Algérien. التقاليد تاعي بقاو فيا، راني هنا يا ربكم. 1985 جيت، 1985، حسبوا شحال، ما باش كاع شحال. 1985 جيت. J'ai eu ma carte de résidence en 1986 وانا هنا. راكم تشوفوا كيفاش نهضر معكم، شوفوا جزائري، يعني ما شحال، 30 ans، 30 ans، ça fait 30 ans، ما على باليش شحال. 30 ans، 30 ans، c'est une vie يا ربك. Mais je suis algérien، جزائري بالجنسيه، في مخي، في قلبي، في هدرتي، في كلش جزائري. الجزائر، مانيش سعودي، مانيش وهابي، مانيش سلفي، انا جزائري ونبقى باللغة تاع الجزائر تاعنا، ب l'algérien، باللغة العربية وباللغه الامازيغيه، نبقى بهم والله العظيم غير حتى نموت. ولو ما نعرف لا العربية ولا الامازيغيه، نعرف l'algérien. Et en plus, on a une richesse incroyable, la langue française. Tout le monde nous jalouse. لاخاطرش on maîtrise une langue. تروح تشوف les films تاع l'Égypte. Bonjour, au revoir. Bonjour, au revoir. هاو يعرفوا français. Mais كامل حابين يهضروا هاد اللغة. C'est un plus. En plus, on la maîtrise. Je parle pas de moi. أنا je maîtrise rien. Voilà 16 واقيلا راح راني عاد وليت، والله غدرتها كاع هذيك 16 كاع. والله ما ظنيت، انا قلت دوك بالنفحه كيما تنفحلو، كيما تنفحلو، يسمى راني ما بين يديه، movie maker هو اللي يقرر واش راح ندير. ما عندي ما ندير، نقدر نهضر pendant 10 jours يخليها ويقدر ينحيني minute. واش نواسي؟ ما عندي ما نواسي، donc نتبع حتى نلقى الحل. واشكره على كالاميتي اللي عطاتني un lien وين ن télécharger واحد logiciel اللي يسمح لي، apparemment c'est ويكي زارديان هو اللي واساه، هو اللي هضر عليه. نشرب الماء، نشرب الماء بزاف، لا نشرب الماء، c'est bon، c'est bon، je bois. بيرة ماهيش نفحتلي، mais والله راني حاب كون نحب نضرب واحدة، ما تنفحليش، c'est pas. تحياتي الخالصة الى 72 كاسبا وعلى المجهودات الجبارة التي يفيدنا بها عبر القناة الفضائية يوتيوب، وكل نتمنى أن يستمر في هذا الاتجاه بدون فشل. وبيناز ستأتي الأسبوع القادم، تقعد معي يومين أو نعم، لقد وحشتني وحشتني أوي أوي أوي. والله غير شافتني في يوتيوب واش هكذا، شافتني وسمعتني، سمعت الصوت تاعي، بدات تمشي هكذا. والله غير توحشتها، والله العظيم يا خوتي لحمي تشوف. هاي جاية. الولف كيف ساهل والفراق ما قدرت عنه. والله غير خصتها غير الهضرة. في في الله أحبك، حبة من حبة وكارهة من كارهة، وبزاف اللي يحبوك وبزاف اللي يكرهوك كما alors que c'est un animal. J'arrive pas à comprendre. انا الناس اللي j'ai vu plein de commentaires، يسمى الناس اللي تسبني كامل يقول لك كلب مع كلب، des commentaires هكذا. والله العظيم ça me touche pas، ça m'a fait rire. C'est quoi ce truc؟ هذا عبد، هذا c'est هذا عنده واحد 200 ans de retard يا رب. انا les animaux، j'ai plus de respect pour les animaux que pour certains humains. راني هضرت عليها وعطيت لكم les exemples. Et donc de quoi ماش هضرت؟ ما واش مازالنا سوريا ما هضرتش على سوريا. سوريا قلت لكم كي ناضت في سوريا، شحال في فيديو قلت باللي حافظ بشار الاسد ولا حافظ الاسد، تلف لي انا فيه هذا الاسد هذايا يطيح والله يطلع للسماء ولا يحبط. Bon مازال ما طاحش، mais sinon مازال ما طاحش، mais سيطيح. Donc je donne une image تاع عام كنت نهضر مع نسيم، كنا انا ونسيم، قلت له حافظ الاسد علاش يطيح؟ Imaginez un boxeur، le meilleur boxeur au monde، ما خسر حتى combat، اللي ضرب معاه طيحو، que ce soit 3 rounds، 5 rounds، 10 rounds، هردهم كاع. Bon la fédération تاع la boxe هادي internationale قررت، قالت لك voilà لازم دير un combat championnat du monde en 10 rounds seulement. في les 10 rounds tu auras 10 boxeurs différents، اسمه كل round يدخل boxeur جديد فريشك. Donc هو يدير les 10 rounds، اسمه يجيبوا له premier boxeur ال premier round، ها هو عطيه KO، يجي deuxième كيف كيف يزيد يريزيستي شوية mais يعطيه KO، troisième يعطيه KO هنا، quatrième يزيد يعطيه، cinquième يربحوا، sixième يربحوا difficilement، parce que chaque fois يجيبوا له واحد فريشك وهو هو huitième خلل هكذا ما يجابو، ال neuvième تعب معاه vraiment ربحوا point، ال dixième ربحوا point mais écart، donc ربحهم كاع حتى ولا جابوا له العشرة هذوك مازالوا champion du monde. واش تقرر la fédération؟ تقول له حبس حبس حبس، la secrétaire غلطت، au lieu تماركي 15 rounds ماركات غير 10 rounds، ويعاودوا يجيبوا له خمسة واحد اخرين جدد ويكمل هو في la même journée، يعني في الوقت هذاك تسمى يجيبوا له واحد اخرين parce que ما طاحش حتى يطيح وينحيو له، يحق 15 يقولوا non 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 15، on a bien vérifié c'est 25 rounds، يعني جايبينو جايبينو. قالك لا يضربك القاضي اللي من تشتكي. Mais c'est comme ça que ça va arriver pour ça. Même si la Russie le soutient, نعرفوا بلي la Russie c'est un des pays les plus grands corrompus كاين في la Russie. Et donc les corrupteurs. اللي راهم في les banques suisses، في الانجليز، في الامريكان، في فرنسا، راهم يبيكيو في هذوك la classe politique russe et à coup de millions de dollars pour influencer la politique russe باش pour qu'elle laisse tomber حافظ الاسد. Et ça va arriver. Ça va arriver. فيهاش تمسخير هذه. وين شفتو اسرائيل qui bombarde la Syrie؟ يعني il faut on ne peut plus clair، باين كل شيء، باين كل شيء، باين كل شيء، راهو باين. ها بومبارداو la Syrie، كاش واحد هضر؟ Alors que هادي c'est une erreur monumentale. هما واش راهم يحوسوا؟ يحوسوا la riposte syrienne، parce que s'ils ripostent، il signe son arrêt de mort. S'il riposte, il signe son arrêt de mort. Alors, comme il n'a pas riposté, الثوار هذوك واش قال لك؟ قال لك ماشي l'armée israélienne، حنايا اللي بعثنا les bombes. يسمى parce que ça n'a pas marché. هاد العفسه، alors اسرائيل bel et bien bombardé، يعني وصلت لكم les infos ديالهم، هما بداتهم يقول لك c'est l'armée israélienne qui a bombardé. علاش قال لك ils ont bombardé la Syrie؟ Parce que خايفين la Syrie تبعث les armes ل l'Iran، قعدوا بينهم، alors que c'est l'Iran qui alimente la Syrie. يسمى sens inverse. La Syrie a besoin d'armes، تبعث les armes l'Iran. C'est prendre les gens pour ce qu'ils ne sont pas. Et donc la majorité des êtres humains de la planète, je suis désolé de le dire, c'est que عندهم خلل عويص، عندهم خلل عويص. انا je suis un homme du monde، والله العظيم يا خالتي، وين رحت عشت، je ne sais combien de pays اللي رحت لهم، كان عشت فيهم شويه، واللي ناسبني هنايا، ناسبتني فرنسا، ريحت، je me suis installé définitivement. Mais.